أبي ومليكي، حملت إرث أبيك وسرت على خطاه، فكما كان جدي الحسين رحمه الله كنت أنت قائدا معطاء صابرا مستبشرا ومحبا لأمتك، تحمل على كتفيك واجبا كرست حياتك لأجله. تعلمت منك أن الشكر يزيد في النعمة، وأن محبة الناس مفتاح للقلوب، وأن القائد المخلص هو الذي يتفانى في عمله بكل عزيمة وإصرار. فكنت لنا قدوة للخلق الهاشمي المستند إلى تقوى الله سبحانه وتعالى.